واش عشيري، الا كنتي كتدخل ديسكورد بزاف غتلاحظ ان مؤخرا شحال من واحد خدا واحد decoration ديال لعبه The First Descendant. جيت انا بغيت ناخذ هاد ال decoration، مشيت قلبت على اللعبة لقيت فيها 35 جيجا. ما تخافش، في هذا الفيديو غادي نوريك كيفاش تاخذ هاد ال decoration بلا ما تدخل اللعبة ولا تلعبها. في المقابل خلي معك واحد ال like، subscribe، راهي فابور ما غتخلص عليها والو. انت برك جرب، انت ورك عليها ما طرا والو، ياك؟ يلا كمل معايا. المهم اول حاجة تمشيو للديسكورد server اللي تلقاوه في ال description لتحت. دي تاكد راك داير show all channels هكا، صافي ديك خليه. غتجي غتلقى هاد الكود واحد، غتكوبيه من هنا، صافي. غادي تخرج، غدير Windows R، غادي طابي العلامة المئوية AppData العلامة المئوية، غدير enter، صافي. يدخلوك لهاد ال page، غادي دير ديسكورد، غادي تهبط دير settings.json، غادي تفتحها بأي محرر أكواد. المهم نتوما يطلعوا لكم هنا واحد الكود واحد اخر ولا ما يطلعوا لكم حتى كود، دير control V باش تكولي داك الكود اللي كوبيتي، صافي. ودير control S باش تسيف. غادي تخرج، غادي تجي لهنا وغادي تكيتي ديسكورد، صافي. وغادي تولي تخليه باش يتريفريش. صافي. ورا ما تولي تخليه غتجي لهنا، غتجي بعدا لل setting، user setting، وتجي ل gift inventory، غدير هاد view quests، غتلقى هادي ديال The First Descendant ودير accept quest، صافي. موراها غتجي لل server، غتلقى هاد copy code from here، غتورك على هاد here يدخلك لواحد ال website فين تكوبي الكود، صافي. تورك control C تكوبي الكود، غادي ترجع للديسكورد وغادي تورك control و shift و I في نفس الوقت، غيدخلوك لهنايا. غدير هادي allow pasting، صافي. مورا ما تضرب ال CMD ديال allow pasting، غادي دير control V باش تكوبي داك الكود ودير enter، صافي. مورا ما دير enter غادي تمشي ل user setting، تجي ل gift inventory، غتلاحظ ان هادي كتزاد، ها هي ولات واحد، صافي. تسينا 15 دقيقة بما تكمل. صافي. فاش كتكمل كدير لك claim reward، كدير vérification ديال الكاباتشا، صافي. ها هي كدير لها use now، صافي. كتلقاها عندك في ال account ديالك بحال هكا.